خايف لاني انتهت صباعه، خلاص انتهت يده تماما وانتهت، يعني خايف كثير. ما عاد يقدر يفعل اي عمل، ما يقدر اي، حتى القلم ما يقدر يشيله. يتألمون مثل أنهم فقدوا ساقهم ولا ذراعهم، يعني أطفال اليمن يتألمون، ما يخرجوش يلعبوا كأطفال العالم. أطفال العالم تشوفهم ذا الحين يخرجوا يلعبوا براحة، أما نحن نلعب بخوف، ما احناش مطمئنين. انا قال اللي معانا الصور الكبار.